تحشم على روحك. سيد بوكلادة مسيب، تخاف في روحك راجل؟ يمشيش في بالك اللي انت راجل مني. تكلم. حاجة ربي فضلك، زارتنا البركة يا حاجة، الأفراح نزوروك إن شاء الله. بالك تخايب اللي أنا فرحان اللي بنتي مصدرة حبلة اللي تعرسها، ها؟ أنا ما نبرد إلا مرة أولاد مفيدة مسبولين الثلاثة قدامي ومعهم أمهم. ياك في العرس باش تقتلهم بتزغري تنساه قدام التسجيل بتاع اختك عندهم. انا دايم كتفه. نهارت اللي ابراهيم يمد التسجيل لاختك باش يوريها قداش يحبها، وقتها فما كلام، وقتها تفهمش معناتها يميل البكوش في صدره. واضح؟ واضح؟ واضح بابا. توا باش ندخلوا نضحكوا نلعبوا نشطحوا ما صار حتى شيء. شنو استاذة؟ تبع عيلة العروس ولا العروسة؟ ليه جيت avec un ami تبع عيلة العروس؟ وانتي؟ ها؟ وانتي؟ اه تبع العروسة. شنو احوالك العازب؟ وليت نراه ديما، حتى ال relation مع مرام تحسنت. هاي الحمد لله c'est bien. يا روحي ما نجمش خليك وحدك دقيقتين. سي سفيان client تاعي. بيرم هو العروس. تشرف. تشرف. يا اخي ديما تبزنس انت هكا؟ ça va pas يا اخي بجدك؟ هذاك سي سفيان client تاعي اللي حكيت لك عليه، قلت لك راهو alcoolique ويعمل في كل شيء باش يرجع ولده. هذاك نتاع ال criminel؟ هذاك هو. فرهدت توا. فرهدت على الاخر. استنيني لحظة انا جيت. حاج يا اخي نستدعي جماعة ال criminel للعرس. شو مجايبه هذا؟ مزيان. مرحبا بيك مرحبا بيك مرحبا بيك، ال criminel الكل هون. يا مرحبا يا مرحبا. كل شيء بالبركة يا حاج. ربي يبارك فيك. سامحني مانيش مستاذن، اما حبيت نتعرف على نسابك جدد. يا راجل كلمتك برشا مرات، تليفونك اما مسكر ولا ال réseau طايح لك. كملت جبت الوالد معاك عاد. الولد يسلم عليك، قال لك ان شاء الله فرحة اسماعيل وايمن. هاي تفضل تشرب حاجة تاكل حاجة بالك عطشان. صح يا حاج. عندي ليكم surprise. شنو هي ال surprise؟ ايه عاد حتى تروح العباد ويوفى العرس تبقى نحكي لك. ايه surprise باهيه ولا كيكة وبرا؟ بنتي مخك ياكل. يا نقطعوا. يا نقطعوا بتاعك سنة تغلي بالعباد. تعرفش كيفاش استناو. صح صح صح. اي لا اله الا الله والفرح واتان. اسمعوني مرحبا بكم، جيتوا وفرحتوا لي. امانه وراجل يلزمنا نقطعوا، اما مازال الجو والماكله والربخ. بيرم؟ نعم. تعطيني الكود نتاع تليفونك؟ والله ماني لاحم حتى تفرخ. انتي ليه باش نتفرج في تصاور العرس؟ 27/02.